تصيب انسان هنايا في البلاد، هنا في البلاد يهضر يخبط في الطابله، كي يشوفوه يولوا يترعشوا هكا. كي يلحق للخارج يقعد مع اجانب، وش من اجانب، حاشا اللي ما يستاهلهاش لتما، مروكي مقابلني، اماراتي منا، نولي نرفد التليفون نترعد هكا، نهضر ندير الف حساب باش نقول كلمة. علاه؟ خايف ما يرضاوش عليك ولا يعلبوها كاع. كون كيما انت. كاين بزاف اللي يقولوا لي لا لا فيصل فرضوا نفسهم وبنفس المنطق. ماشي بنفس المنطق، الشخصية تاع لهيك والشخصية تاع هنا ماشي la même. ربما العادات ما يتبدلوش، العادة تاع الانسان اللي والف بحاجة يقعد بيها، اللي موالف دائما يشوف روحه هو كبير، يشوف روحه هكذا طريقته في الكلام. لكن الشخصية أنا لا أتحدث عن طريقة الكلام ولا اللغة المستعملة ولا الأفكار الخارجة من مخك، هادو كاع دياولك يبقاو هما هما، تروح وين تروح يبقاو هما هما، انت هو انت. قال لك اللي ما يلبس بالحفا ما يلبس صباط. لكن الشخصية شت فيصل مثلا، هاو فيصل شكون يهضر، شكون راني نهضر انا، راني عاقل pourtant، ماشي زعما قبيح في الهضرة تاعي ولا، بل بالعكس انا وكان تعرضني قاطر الكاس العرب هذه pourtant خاطيني football، وكان نقعد معاهم لتما راك حتشوف فيصل واحد اخر، راك حتشوف فيصل واحد اخر. التما اللي تبان الشخصية تاعي، التما اللي نبدا نخبط، التما اللي تشوفني قوي. اما هنا بالك تشوفني ضعيف، تعبك تبدا تلاقى بيا هنا تقول هذا فيصل هذا شحال ضعيف مسكين عاقل. انا ماشي عاقل، انا ماشي عاقل، ماشي عاقل خلاص. لكن ماشي زعما في ال live ما يسمعوا فيا وشنو قاعد نداوس مع العجايز، انا ما عجايز يسمعوا فيا، بنات نساء دراري صغار بالك. انا علاش ندار معاك اسيدي، فهمت؟ الرجله c'est pas مش هنايا، الرجله كي نحكمك قدامي وقول ما اش حبيت تقول. شغل بومدين، نعطيك مثال، بومدين كي يخطب للشعب الجزائري في الداخل هنا كان يخطب بالعربية ويخطب بالحنانه، تصيب الدمعة في عينو، تصيبو عندنا العمالة ديالنا اللي حابين وكذا، ولازم نسعفوهم ولازم نديروا ولازم هذه وعندنا، وتصيبوا مع الجنود تاع السد الاخضر يلعب مع الكاسكيطه تاعهم هكذا ويبوس فيهم ويحب الشعب تاعو. jamais بومدين يتكيف السيجار قدام الشعب تاعو. الافراس وقيله كان يتكيف ولا يجبد paquet افراس ويعطيها في كارو قدام الشعب. بصح كي يخرج للخارج يخبط في هذاك البرد الصوت تاعو هذاك، ضرب فيها كارو سيجار قد شي جيفارا، وتشوف عينيه شغل يبرقوا، ويبدا يخطب في الامم المتحدة، ولا كيجي ليه كاش رئيس اجنبي ولا تجي ليه كاش كذا. عباك والله تلاقات به واحد الرئيسة اجنبية، نسيت شكون، فكروني فيها، تلاقات به رئيسه اجنبية معروفة، يا ربي واسمها، مش بونازير بوت، ماشي بونازير بوت، مش رئيس، واش اسمها المراة اللي تلاقات به؟ اسمها اللي عيطوا لها المراة الحديدية، هي المرأة الحديدية. شكون هي؟ لا مش مركل، مركل هنا وهنا وين تلاقات بومدين بركل. أنا نقول لك بومدين، مارغاريت تاتشر، مارغاريت تاتشر، عفوا، مارغاريت تاتشر نهار قعدت مع بومدين، قعدت معاه، هضرت معاه، كي كملت معاه سقساوها، قالوا لها واش رايك في يعني القعدة تاعك مع بومدين كيفاش كانت؟ واش قالت لهم مارغاريت تاتشر؟ عباك مارغاريت تاتشر كانت شغل راجل، هي شغل راجل، مرأة حديدية قبيحة. قعدت مع بومدين واش قالت لهم؟ تخيلوا، قالت لهم أول مرة حسيت روحي أنا مرأة. قالت لهم، قالوا لها كيفاش كانت القعدة تاعك مع بومدين؟ قالت لهم أول مرة حسيت روحي أنا مرأة، امرأة حقيقية، أول مرة شعرت أني أنا امرأة. موالفة ديما نحس روحي راجل parce que اللي قاعدين قدامي كاع نساء. أول مرة حسيت روحي أنا مرأة، tellement صبت روحي قدام واحد راجل، راجل رهبة، رهبة، ما يخزرش même pas فيها هكذا زعما عيناني ولا يطلع عينه فيها، غض البصر، حشمة، احترام وهيبة. قالت لهم أول مرة حسيت روحي انا مراة. باش تشوف الراجل هذا كيفاش كان. لكن علاش؟ اجنبية هذه ماهيش تمثل روحها مراة، هي تمثل دولة. هذيك الدولة لازم يتعامل معها هكا، سواء كانت مراة ولا كانت غيرها. ماشي معناتها جاتني مراة رئيسه نتعامل معاها ملا هكذا كاع يديروا نساء ويحشوها لنا، والو. بومدين كان في الخارج يتكيف السيجار، هنا يتكيف الافراس، في الخارج يخشن صوته، هنا يرققوا، هنا يتكلم بمحبة بالدمعه. بالخارج ما تشوفش دموعه بومدين، بومدين ما تشوفش دموعه وما تشوفش التبسيمه تاعو كذلك في الخارج، ما يتبسمش، même pas التبسيمه ما تشوفهاش. اما رحماء بينهم اشداء على الكفار، شو الصحابة رحماء بينهم، هذه الصفة تاع المؤمنين ولا لا؟ لا، هو ربي ذكرهم في القران واش قال؟ رحماء بينهم اشداء على الكفار. حنا تاوعنا اشداء علينا في قناة الهداف، قاعد يعاطي معايا ويحضر وانا هو اللي اخترعت البالون. بصح كي يروح لكاس العرب ويقعد في المجلس قدام مروكي واماراتي وقدام بحريني وقدام، يولي عاقل ويضحك وشغل يتبسم وشغل gentil يدي البقلاوه الكسكسو الورد التمر. وحنا واش درنا لك اخويا تربحوا هذا العيب غير حنا برك الله كما انتم تعيطوا علينا وتصدعوا فينا، كان الله العظيم. فهمتني؟ فهمتني ما فهمتنيش؟ Donc هذه هي la réalité. المسألة هذه مش مسألة، كاين بزاف اللي أنا معاه في حاجة، أنا معاه رأيه يعبر عليه بكل صراحة، الرأي هو الرأي، قال أنتوما كذا، رأيه يعبر عليه بكل صراحة. اللغة تاعو شوف، تقول لي فرض نفسه يتكلم باللهجة الجزائرية حاجة، وأنك تتكلم بالفرنسية حاجة واحدة أخرى. أخويا العزيز، تتكلم باللغة ديالك باللهجة هذه اللي نتكلم بها. أنا من الصباح أنا نتكلم معاكم، هاي لك أنا نتكلم فصحى. أنا هل راني نتكلم العربية الفصحى هذه؟ هذه وشنو هذا باش راني نتكلم؟ واش من اللغة راني نتكلم؟ هل بربكم سمعتوني قلت كلمة بالفرنسية؟ أنا قادر نتكلم لك من اليوم القيامة بلا ما نستعمل كلمة واحدة فرنسية. علاش؟ سأل تعود خويا، تقول لي بكري كنت تلعب كرة قدم، ما راكش مضطر تتعلم ولازم ملزم بهذا الشيء، ولو انك حتى لاعب تاع كرة قدم المفروض تكون تعرف تتكلم مع الصحافة والدنيا. معليش نقول لك تلعب كرة قدم تلعب برجليك ماكش تلعب، donc معليش. لكن انك تكون معلق او محلل لسنوات ولم تتعود بعد على اللهجة تاع الجزائريين على الأقل، أو تتعلم العربية الفصحى، فهذا خطير، هذا خطير خويا العزيز. بعدين يقول لك يهضر معاهم، ايش يقول لهم؟ يقول لهم إيه انتم قالت لازم تفهمونا، لازم ديروا un effort، لازم ديروا un effort. مساكن يبدا يقول لك شنو هذا un effort هذايا، يبداو يحوسوا في اللهجة الجزائرية مش موجودة، ما يسيبوهاش ويتبحروا مساكن يعاودوا يروحوا. شنو هذه un effort؟ لازم ديروا un effort باش تفهموني. ما اسمهاش un effort، واسمها مجهود. تبدلوا مجهود، المفروض نتوما تبدلوا مجهود. نقولوا هذا c'est مع موضوع اخر، نقولوا هذا راه في مجال اخر مش اختصاصه. بصح انه يسالوك في امر في مجال اختصاصك، في مجال اختصاصك، يقول لك تكون تهضر وتقول لهم كيفاش يقولوا hors-jeu؟ لاعب كرة قدم ما يعرفش كيفاش يقولوا hors-jeu بالعربية، وهو حياته وقع من الأكاديمية هو يلعب بالون، يعني ما سمعت حتى واحد قال لك كلمة تسلل ملي كنت صغير، يعني ما كانش حتى حاكم قال لك تسلل، ما كانش حتى لاعب قال لك تسلل، ما شفت مباراة تاع مولودية تلعب ولا تاع الياسمة تلعب ولا تاع المنتخب الوطني تلعب وقالوا تسلل، هو متسلل. لاعب كرة قدم المجال تاعك ما تعرفش حكم من أحكام اللعبة كيف يسمى بالعربية، ما بالكش يقولوا له تسلل، كيفاش يقولوا hors-jeu؟ Bon الاخر قال له offside، قال له لا لا hors-jeu، قال لهم كيفاش يقولوا hors-jeu؟ واحد صحفي قال له offside، قال له لا لا hors-jeu. حتى offside ما تعرفها، تعرفش تقولوها بالعربيه، ما تعرفش تقولوها بالانجليزيه، وتروح لعندهم وتقول لهم راني نفرض في روحي. واش راك تفرض؟ واش راك تفرض؟ لازم انتوما، قال لهم انتوما لازم تبدلوا les paramètres تاع اللعب ديالكم، وحنا les Nord-Africains يعني هنا ما حتى واحد ما حيفهمك. وتقول لي راني نفرض في الشخصية تاعي، ما مش شخصيتنا احنا ان نتكلموا باللغة الفرنسيه. اخي العزيز، حبيت تكلم بالعربية الدارجه، هاي لك لغة غنية وثريه ومليئة بالمفردات، ونقدر نتكلم لك من اليوم القيامة ما نستعمل حتى الكلمة الفرنسيه. وانا ما رانيش ملزم لاني راني في live في البث المباشر في اليوتيوب، انا ما رانيش رسمي. انا لو كان جيت نتكلم في تلفزيون في قناة ما تسمعنيش كامل. كنت نخدم في البهجة والاذاعه القران، ما مستحيل نقول كلمة فرنسيه، مستحيل. احنا كنا نتحاسبوا. واش بيك انت؟ او يعيط لك المدير للمكتب. في البهجة تهدر لغة فصحى، يعيط لك للمكتب، parce que بهجة كيما كاين البهية تاع وهران، كاين البهجة تاع العاصمه، لازم تتكلم باللهجة تاع العاصمه، ما تقولش واه، تقول ايه. انت راك تمثل اذاعة تاع العاصمه، لازم تعلم الناس التراث تاع العاصمه، اللهجة تاع العاصمه، اتكلم عاصمي. هذه احنا في وقتنا بكري كي كانت البهجة تمثل العاصمه، اما دوكا تخلطت عزافير على عافية، كل واحد ما هو يمثل حاجته، تخلطت. donc الهوية تاعها راحت لها. احنا كانت عندها البصمة هذيك تاع الهوية بكري. كان يعيط لي المدير يقول لي علاش تقول واه؟ نقول له واش فيها ياك جزائري؟ يقول لي لا لا، واه الوهرنا، احنا هنا اذاعة العاصمة، نتكلموا عاصمي. كي تروح تتكلم في تعمل في اذاعة وهران نقول واه. في نهاية المطاف عنده الحق، في نهاية المطاف عنده الحق. هذه هي الاذاعة الموضوعاتيه، اذاعة موضوعاتيه. اما انك تروح تتكلم بالفرنسيه وتقول لهم ال joueur اللي قاعد يلعب على droite كي tira، واش معناتها tira؟ il a tiré، même يقلبوها بالفرنسي بعد tirer، il a tiré، tira. في ال filet، حطها له في ال filet، ما كانش تما. وهذاك l'entraîneur شكون l'entraîneur؟ واش معناتها l'entraîneur؟ من بعد قال له هذاك l'arbitre كي normalement، normal، واش معناتها normalement؟ ايه دبروا راسكم، لازم نتوما تفهمونا. mais انت ماكش فاهم روحك اصاحبي، ماكش تتكلم جزائري، هذه راك تتكلم فرنسية مرنكا كاع déjà. مش تكلم فرنسيه، بالك يجيبوا لك ترجمان، خاطر même يجيبوا ترجمان يقولوا مانيش فاهم واش هو يقول، ماهوش فاهم واش هو يقول. لازم ثلاثة ترجمانات ولا اربعه، واحد يفهم حطها، واحد يتفهم في ال filet، والاخر يفهم. وتقول لي انت يا فرض اللغة تاعنا، فرض، ولا راكم شايفين بلي هذيك هي اللهجة تاعنا؟ قلت لك احنا الجزائريين، هذه كاع واش دانا لهذا الموضوع. احنا الجزائريين قدام الضياف بالو عاقلين، وبيناتنا نتاكلوا. قدام ضياف نبانو عاقلين، كي يجوا ضياف زعما نولوا كاع شابين، احنا كاع مربيين كاع، بلا بيناتنا نتاكلوا. يا خويا اولى اني نكون عاقل مع خويا انا، هذاك الضيف هذاك يجي ويروح، mais راح هو يجي ضيف واحد اخر يتبدل، بصح خويا ما يتبدلش، بابا ما يتبدلش، تصيبو عايش. يما يقول راح ترنكي، خليني صدعتيني ما تهضرش معايا، بعدين يخرج برا زعما غير يكون في طرولي واقف، عجوزه تجي طالعه، يما قعدي تفضلي، ما يوري روحو قدام طرولي هذيك. زعما انا كي نسمع واحد في الطرولي يقولها يما تفضلي، يما تفضلي، نعرف باللي هذه يما خارج فيها في الظهر. هما اللي يديروها هذه. انا ما نقولهاش يما، انا ما عادش نعيط، انا عندي يما وحده، انا عندي يما وحده، انا عيط لها خالتي. انا كاين عباد نسمع يقول بابا، شيخ كبير يقول له يا بابا روح يا بابا. بابا كيفاش هذا بابا؟ انا عندي زوج بابا، ولا عندك عندنا واسمها انت، عندنا الخميسات في الدار، ولا عندي بابا واحد، انا ما عنديش زوج. انا هذا عمي، عيط له عمي، عيطلوش بابا انايا. وكاين même زعما المسؤول تاعو، المسؤول، انا كاين عباد نعرفهم يقول لي على المسؤول، يقول لي بابا انا. عنديش بابا انا، هذا انا عندي بابا، انا بابا وكان يسمعني نقول بابا انا يتيريني من البالكون. واش هاد الهضرة هادي؟ يقول لي واش بك هبلت ولا واش؟ فهمت؟ وطفله يشوفها طالعه في طرولي، اختيتو ختيتو معليش تخليني نجوز ختيتو، هي تقعدي ختيتو. كي تشوف واحد هادي ختيتو عرف باللي راهو خاربها مع ختو في الدار. يا ودي ختيتك كيف الدار، وميمتي ميمتك كيف الدار، وباباك في الدار، روح طيحهم هما بركا ما تلعبها في الطروليات.